السلام عليكم، شلونكم جميعا؟ إن شاء الله الكل بخير. اليوم راح نعمل معاكم فيديو جديد. هون راح نعمل معاكم الخضرة المشكلة بصدور الدجاج، إن شاء الله تعجبكم. هون معانا بطاطا مقطعة المكعبات، معانا باذنجان وكوسة نفس الشي مقطعينها مكعبات نفس الحجم، كلها راح نحطها مع بعضها. بصلتين مقطعين نفس الشي. هون معانا بندورتين مقشرينها ومقطعينها. هون معانا دجاج، صدور دجاج يعني حسب الكمية اللي تحبونها. وعندنا هون ليا راح نحطها معاهم. اللي يحب يحط لحمة بدل الدجاج يصير. معلقة من الثوم المهروس، هون عندنا نص كوب من الزيت زيتون، هون التوابل معانا معلقة من الملح، معلقة كزبرة، نص معلقة من الفلفل الأسود، ربع معلقة من الزنجبيل، نص معلقة من الأوريجانو. هون راح نحرك المكونات كلها مع بعض الشكل. هون بالنسبة للتوابل يعني اللي تحبونه تحطون التوابل. هون راح نحطها بصينية، صينية عندكم أو بيركس بالشكل. راح نحطها أول شي على الغاز نص استواء، وبعدها راح ندخلها الفرن. هون راح نضيف عليها نص كوب من المي بالشكل، راح نحطها على الغاز. هاد طبقنا صار جاهز، الخضرة المشكلة. شوفوا منظرها ما شاء الله، طعمها شهي. إن شاء الله تعجبكم وتجربونها، وألف صحة وعافية عليكم. لا تنسونا من اللايك والاشتراك بالقناة. والسلام عليكم.